በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። መልእክቲ ጸላኢ ተዘንት ወልኩም ይላል ከዚህ ህይወት ናትን ጥበብ ናትኩም ምናስ ትካል ወይተኻይ ፍቱካን በአኻ አምሩ ውዲን ዕብለካስ ብግብርኻ ዓፊሩ እንሆ ይርኤካ ገዙ አሳሲሩ ተስፋ ይብልካን ደግሞ ንኽትወርስ ግባ ምሳይ ሸካ ኣብ ኃጢአት ምንባሩ ትብለኩም እኳ ሓንቲ ከይትምርምሩ حسبتي تقبلكم إنه تنوروا أبانا حسوت نعيت أمن كم زفكركم عديمكم بارو تيتون أبهاتات كلهم عرسوا أواردوا نعهم المدحان كم سماي وردوا حتى كم زي سلا أريوا مسكيروا نسوهم جن ما عست مهارو بس عارف كتنبي نسقى روس حاجات تجمالي كاس نبريتوا تجزجز سرو كفار أساس مجموعة حتى خمسة تهريوها بصلة تفكر امر نهاية تصل الدعاء أمي كي يرصح خمسة ساعات العقل صبوك كل ساعة إذا أكلم تروس عند تروحها متعب زي تقرأ تروس غلطة حتى سريعو تأتون الساعة قال عاديو لكن إذا أنا تنقرني زي ترسل حيث ولا أبقات المديسة مفلقه الساعة زي تربح قال قاعد كايو أعطوني الكاس يهو دقم كايو وقدام ما يتنسي غاس لو موعي الكايو تسوية بكم لك مسوركو نهيد حينة من قدم الساعة هذه قوة هوي زي مخلاتو بزي أسلكو الساعة مئتو بكدالي شاكي زي انتو الدرس ممنزي تغبرو وداقو زي فنس من عالي وقم نقرو سعادة أغزب بحالس شو عتك زي ودقو ستر عالم دينيرو كاب كل زحقس جن تعقون تبلس من بارو زأمن الله هون دابلا ننوسو زأمن سبوا أقول بيتو ننوسو زدمن قال إن أتوقعت تهلو وصل يصدق الضوينو تهات أتودرني بدل بنت أمينة نسعى من تايتامو نايلو بحزرات فصوم يلشيمو يأندري نبر كريستيان كله سمو بزاف على حسو من زي تاسي هيك كاودم أنا زي غنك فلاسي نقول له زفتسم عالم مزنبل نقول له زفتسم ما عزم الأخوينا لا يفكر أمبر ما عزم منينا مسكرت هيلو مزنين عين إشتم وين مدحانيت يوتر عيلو نيت صحفن إلهم طاس انتدردرون نتفعتم حكي هايمانات قليلا مرسيعهم أناس يفتوا لأخذهم نزيهم كيفت يومو قالوا مسارو تك سبات كماسات مدعنتكم تك سبات مستعاج قدلكم مصحف زي تمرمروا تكامات مدعنتكم معهم كودق أنا بليصكم تجيب كلهم ناتهم كم زنت قصيكم كلهم ناتهم كم زنت قصيكم